شوية تسبيكة مكرونة، مش هقولك على جمالها وطعمتها. خطوة بسيطة وسر بسيط كده هض فيه، هتعملي أحلى مكرونة زي محلات الانسجام ومحلات العربيات اللي في السيدة اللي كل الناس بتتكلم عليها. طلع ترند جديد أوي اليومين دول، جربوها بس احنا كنا بنعملها من زمان. تعالوا نسمي الله ونشوف أحلى تسبيكة للمكرونة. بجد بجد يا جماعة طعم أوي أوي، يعني فعلا مختلفة عن التسبيكة العادية. جربوا الطريقة دي وقولوا لي ايه رأيكم. تعالوا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف الطريقة معمولة ازاي. شايفين الجمال؟ شايفين الحلاوة؟ شايفين الطعم بقى؟ لا انا اللي اقولكم على الطعم. اول حاجه هنسمي الله ونبدا ان احنا نعمل ايه، نقطع بصلتين كده كبار حلوين قوي. نقطعيهم بقى شرايح بالسكينه عندك اللي هي المبشره بتاعه البطاطس وبتقطع الحلقات البصل باي طريقه. المهم ان احنا هنقطع حلقات بصل وتكون وسط، مش عريضه قوي. رشيت عليهم نص معلقه سكر، وما تقلقوش خالص من الخطوه دي. عايزه اقول لكم ان الطريقه دي هي الطريقه اللي بعمل بيها البصله بتاعه الكشري. لو رجعت الفيديوهات بتاعتي هتعرفوا سر القرمشه بتاعه البصله، ممكن تقعد معاكي يومين بالشكل ده. ببدأ بقى طبعا شوية زيت حلوين كده، تعمين كتير يعني. وتبدأي تنزلي فيهم البصلة الأول على نار عالية، وبعد كده بوطي النار عشان تستوي البصلاية من جوه. هنا هحضر معاكم الطماطم، هي قرن فلفل كده وطماطم. عايزة تحطي فص توم حطي براحتك، بس أنا مش بحط توم في الصلصة. هقول لكم هنحط التوم فين. سلقت المكرونة اهي، هسلق المكرونة كمان معاكم. وهبدأ بقى ان انا اعمل ايه، اسيب البصلة على نار هادية بحيث ان هي ما تبقاش تاخد لون من بره، وبعد كده تلاقيها طريت بعد كده لانها ما استوتش من جوه كويس. فانا بوطي النار وكل شوية بقلب كده لغاية ما تستوي من جوه ومن بره وتقرمش معاكي وتبقى زي العسل. خلوا بالكم انا كنت بعمل بابا غنوج وكنت بعمل مكرونة، ويعني بنظبط الدنيا كده وبنيه. يعني غدوة كده سهلة بس لذيذة بشوية الحركات الجديدة اللي فيها. خلصنا سلقنا المكرونة، صفي بقى المكرونة وتعالي اقولك على حاجة هتخلي بقى معاكي المكرونة تفرق معاكي جدا في الطعم، سواء للكشري او للمكرونة العادية. انا خلاص حطيت المكرونة وهغديها شطفة كده بسرعة بالمية الساقعة. وبعد كده هجيب معلقتين من الزيت اللي انا حمرت فيه البصلة، وابدأي انزلي على المكرونة وقلبي الزيت ده مع المكرونة. عايزه اقولك ان طعمها فعلا بيبقى مميز، ومش هتخلي المكرونه تمسك في بعضها خالص لغايه اخر واحده. وفي نفس الوقت الزيت بتاع البصل ده بيبقى طعمه مميز قوي وحلو قوي. بعد كده بقى جبت فصين توم مدقوقين اهو، حطيت التوم دلوقتي عشان بحب احمره. وبعد كده نزلت بمعلقه من الصلصه، وابدأي بقى هاتي الطماطم اللي احنا ضربناها في الخلاط وانزلي عليها. انا بس بضيف نص معلقه من السكر عشان خاطر الحموضه بتاعه الصلصه اللي انا ضفتها. عايزه اقول لكم ان السكر دلوقتي بقى زي التوابل بالظبط معانا. يعني في ناس بتستغرب من اضافه السكر، لا بقى ليه لازمه جدا زيه زي البهارات. بس طبعا مش هنكتر ان احنا نبوظ الحاجه، لا زي ما انتم شايفين كده المعلقه الصغيره باخد الطرف بتاعها بس. هنا بقى حطيت شويه ملح شويه كمون شويه فلفل اسمر، ما تضيفيش اكتر من كده. ودي البصله المقرمشه، عايزه اقول لكم مقرمشه ممكن تقعد معاكي يومين ثلاثه بالشكل ده. شايفين بقى البصل اللي احنا قرمشناها دي، امسكيها بقى ايه بايدك كده وكسري فيها خالص. عايزاها تبقى صغننه خالص خالص. هي دي بقى التركايه الحلوه قوي اللي بيعملوها في المحلات. او على فكره عايزه اقول لك ان انت ممكن تعملي كميه من البصل وتشيليها في التلاجة في كيس، وتقدري تستخدميها في اي وقت انت بتعملي فيه الصلصه. مش كل مره هنقعد نحمر البصل او كده. بحط بقى ايه البصل اللي انا كسرته ده ونزليه في الصلصة، انتي هتشمي ريحة كده مميزة للصلصة. سيبيها بقى تتسبك كويس قوي. كل ما هتسيبيها تتسبك على بطء كل ما هتديكي نتيجة حلوة قوي، لغاية ما الزيت بتاعها يطلع على الوش كده. التسبيك على نار عالية مش بتدي نتيجة حلوة، لكن خليها تغلي الأول وبعد كده وطي عليها وسيبيها تتسبك. تعالوا بقى شوفوا المكرونة من الفلفلة الحلوة دي، ولك لغاية آخر واحدة غير ريحتها بزيت البصلة هتلاقيها طعمها مميز وريحتها مميزة جدا. وبعد كده بقى حطي بقى التسبيكة بتاعتنا، ولا احلى محل ولا مكرونة الانسجام ولا عربيات الشارع انت عملتيها لهم في البيت. احلى مكرونة، جربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا باذن الله. ولو في اي تعليقات او في اي سؤال اكتبوا لي بس في التعليقات تحت وهرد عليكم. انتظروا بقى معايا فيديوهات الميزانية ان شاء الله من اول الشهر نبدأ نشتغل عليها. كل شهر وانتوا طيبين، هستنى منك لايك وتعليق حلو، وجربي الطريقة وقولي لي رأيك فيها. أسيبكم في حفظ الله ورعايته.